السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Renault B65، راني عاودت وليت في فيديو جديدة. نسلم على الجماعة قاع، على الجزائريين والجزائريات من كل طال العالم هذا، ويعطيكم الصحة من جميع واحد اللي دار فيديو، يعطيه الصحة. وماذا بينا يكونوا يعني فئة كبيرة من الجزائريين اللي تجاهد وتقول رايها باش الشعب الجزائري ولا الجزائريين يكونوا عارفين وين راهم حاطين رجليهم. المهم، كاين عباد ما راهي تجي، يعني قبل ما نبدا كلامي نوجه الكلمة هذه للناس هذه اللي راهي تجي وتطيح للناس وتجبدلهم في يماهم واحد الكلام، يعني واحد الهضرة تاع دراري تاع سقاطه، ما راه يعني ما هنا تعرف le niveau تاع le contre-révolution شكون، ما نقدرش نعرف شكون، لكن هاد المشوشين هادو، هاد الناس اللي راهم يعارضوا في الثورات اللي راهي قايمة في البلدان العربية، هم يعني فئة كما سماهم المصريين البلطجية، أنا نسميهم، حنا نعرفوهم بالحركة. وهادو الحركة هادو ماشي الحركة كي أنا هضرت عليهم في la vidéo اللي فاتت. هاد الناس هادو واش نقولوا لهم؟ راكو حاشاكم وحاشا سامعين ياسين، يعني ماشي هاد الناس راكو تبولوا في الرمل. شفت واحد يبول في الرمل هكذاك، parce que الوقت هذا اللي رانا فيه هادي يضرب داخله في سبحانه في هاد الثورات العربية كلها، حتى وإذا كانوا manipulés، هيا admettons بلي هما راهم manipulés وكذا، c'est sûr une manipulation لازم تكون، لكن واحد ما عنده الحق ولا كما يقولوا الجرأة باش يمنع الشعوب العربية مهما كانت الوقوف ضد هاد الطغيان هذا وهاد les sionistes اللي راهم حاكمينهم. إذا الشعب الجزائري حب ينوض ب 17 وحب يقول الدولة الجزائرية هذه الدولة الخبيثة هذه نوضي وما نسحقوكش، هذا عندنا الحق نقولوا لا لا لا، لأنه علاش عنده كما نقولوا حنايا الحق باش يقول باللي هاد الحكام هادو اللي راهم حاكمين الشعب الجزائري ما عندهم حتى شرعية وما عندهم حتى، يعني هادو ناس حركة باعوا البلاد، مدوا البلاد، قتلوا الشعب، عذبوا الشعب، شردوا الشعب، كما قال هذا وين سمعت لك la vidéo تاع كاسكيطة حمراء، يعطيه الصحة يا خويا، هضر على يعني le changement. الناس يقول لك شو الامريكان وعندها ال chômage، وكان عباد تقول لك تانيك البلاد راهي لاباس وكذا والسكنة كاينة، وكاين نساء راهم يباتوا برا وفاميليات راهم يباتوا برا بيهم بولادهم بجدو بالجدات كاع بايتين برا، وكاين الناس يقول لك لا لا رانا ملاح، وتزيد تطيح لك كي تقول قلمة حل، قال لك la vérité blesse. بصح blesse انا كنت فاهمها حاجة واحدة اخرى، ماشي بهاد السقاطه هادي وكلام كلام كلام ساقط، كلام ساقط كيما واحد طيح لي بال pseudo تاع قمطاره. انا قمطاره يعني على بالي بلي انسان يعني الحمد لله يعني كامل واعي، يعرف واش هو يهدر، انسان كبير الله يبارك، راهو نتيجي. تطيح لي ما فهمت والو، كان بال pseudo تاع طونك. علاش الشي هذا؟ علاش الرخص هذا؟ وراهي تربية، وراه النيف، وراه الحشمة، وراه القدر، وصاي تحسب سلوم هكذايا، اجي وطباع وكيما تسفقون شطحوا لكم، صاي شطيح صاي وتسباق صاي والغنى صاي. البقرة اللي حلبتوها حلبت 20 سنة، خلاص الحليب صاي. هذا ما كان، الناس ما تحشمش. شفت dernièrement le ministre d'éducation algérien، اخ mais c'est pas vrai، كارثة. Un ministre d'éducation، انا ما كنتش على بالي بلي عندنا ministre d'éducation في هذا المستوى. يعني سبحان الله كيفاش، c'est pour ça يجوا هاد la génération هادي اللي جايه. واش نقول لكم، الله يستر. يعني انا مازال ما خالطهمش مليح، ولكن كي يكون عندنا ministre pareil، يعني ما تجيكمش يعني مغربه من على 10 ولا 15، un bachelier، يعني يكون عنده niveau تاع السنة الاولى الابتدائي. وين طل في l'Algérie؟ يعني حتى شوف، la politique intérieure c'est une catastrophe، وفي la politique extérieure c'est pas la peine d'en parler parce que ça donne envie de vomir ولا dégueuler، حاشاكم. يعني الانسان يحشم يقولوا احنا انا جزائري وعندنا la diplomatie algérienne، يعني لحقت المستوى الانسان يقدر يقول انا مشرف بانني جزائري. لحقونا لدرجة رخص، باعوا البلد، ما عندهم حتى كلمه، ما كاش، يسرقوا مع الديب ويبكوا مع الراعي، والرخص هكذايا normal وجههم صحيح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هادو أرواح شهداء، 1.5 مليون هذوك اللي ماتوا في الحرب. هم على كل حال فرنسا قتلت 7 ملايين، هي راهي مصرحة ب1.5 مليون. هذوك الشهداء من جميع الشهيد مات على الأرض الجزائر، الروح ديالو، الروح، انهم احياء عند ربهم، ماشي موتى، الروح مازالهم يجاهدوا، مازالهم contre هاد الشمايت هادو، ومازالهم هنا. الا تحسبت لكم ماتوا، ما ماتوش، مازالهم، و plus حنايا شمايت رخاص، ni نيف ni ملة ni عقيدة ni دين ni الرخص برك، غير الرخص الرخص الرخص. وين راكم رايحين يا ناس؟ وين راكم رايحين؟ نعلو الشيطان، اتقوا الله في نفسكم، اتقوا الله. تجيب ضد خوك انت، لحقت البلاد داب راكم ولا la corruption ولا فوق الطابلة تحت الطابلة، طير في la gauche في la droite، وين حبيت وين حبيت. شجرة ما خلاوها في الجزائر، شجرة ما خلاوها. la rue Tripoli قلوا عليها الشجر كاع. هنا في الألمان الدنيا خضرا، c'est une capitale دير 3 fois ولا 4 fois la superficie تاع Alger، et quand même c'est vert. ناس les parcs تاع الدراري الصغار من يلعبوا partout في كل دورة، جناين، الماء، فوارات، كراسة. حنا بناوها، والحاجة لوين كاين خضرة داوها هما، زربوها وداروا كلابهم يعسو وداوها هما. عندكش droit تدخل الصحراء، ما تدخلش، تخرج l'étranger ما تخرج، تخدم ما تخدمش، تزوج ما تزوج، ما كان والو. كان عباد فرحانة عجبها الحال ويزيدوا يطيحوا. سبحان الله العظيم. والله ما ريحة الرجال ما فيكمش، ريحة الرجال ما فيكمش. خاطش المرأة خلقها ربي مرأة، يعني واحد كيقول مرأة ماهيش يعني مرأة ضعيفة، لا لا، المرأة يعني مرأة. خاطش ما تقدرش واحد ينسبهم للنساء، نساخر منهم بزاف بزاف بزاف، يعني ساخر من الرجال رجال، هادو ما ريحة الرجال ما كاش، يعني c'est grave. واش نقول لكم يا ناس، الحمد لله من جميع واحد راه كيما نقولوا حنا متيقن باش يدير المسيرة هذه ولا الانتفاضة هذه تاع 17 سبتمبر، يا خويا يديرها. واللي راه شايف باللي كاين النش كيما يقولوا ولا la manipulation ولا شي واحد اخر، يا خويا هذا شيء تاع اقتناع. واش نقول لكم، والسلام عليكم، واني نعاود نولي في فيديو واحد اخر ان شاء الله.